سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. اليوم راح نشارك معكم قضيان شهر رمضان المبارك. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم امين يا رب العالمين. والله يا البنات الغاشي بزاف، وش نقول لكم، انا ننصحكم اللي تبغي تنقص على روحها ادير كرتونة رمضان، راح تنقص عليك شحال من الحوايج. انا كنت ضد كرتونة رمضان، mais البارح شفت الغاشي بزاف قررت ان ندير كرتونة رمضان، راح تنقص عليك. انا مالفا يعني سمانه قبل رمضان نشري هذه، نشري يعني القضيان. هذه المرة كل يوم نقول اليوم نخرج، غدوه نخرج، اليوم نخرج، الله غالب هذا وين كتب ربي اني نخرج ونشري مع ونشري القضيان. المهم البنات كما راكم تشوفوا هنايا شريت بدون هذا نتاع machine à laver نتاع الغسيل، يعني شريت هذا الكبير، انا ما هكا ما يكفيني، يعني يشد لي مده. شريت ثاني هذا الايزيز بدون، ثاني شريت l'eau javel. يعني بديت لكم بالمنظفات. شريت هذا ثاني البنات فور اكسبريس، شريت هذا امير ثاني ريحته بزاف هايلة، يعني نتاع الارضيات. شريت هذا ثاني معطر الجو، وشريت ثاني كل صابون الغبرة هذا نتاع الايزيز. هذه هي. نزيدو ثاني واش شريت، شريت papier serviette، شريت هذه يعني هكا لقيتها كبيرة فيها 6 يعني، ومن هذيك الخشينه ثاني كتمص مليح الزيوت ولا، المهم مليحة بزاف. وشريت هادو ثانيك. كما راكم تشوفوا البنات. وشريت هادو زوج المربعات كما هكذا نمسحو بهم سرافت، نمسحو بهم يدينا هكا، نحطهم في الطابله نتاع رمضان، خليتهم من رمضان هادو. وشريت هادو زوج كوليسات نتاع الحليب تاع كانديا كما راكم تشوفوا البنات. شريت 3، وحده يعني فتحتها بدينا نشربوا منها، وهادو هاني خليتهم. شريت هذا papier film، وشريت papier cuisson، وشريت papier aluminium، يعني نحتاجوهم يعني ديروا بهم شحال من حاجة. وشريت هادو البنات زوج بلاطوات نتاع البيض. وشريت هذه الجازوز كما راكم تشوفوا. شريت هادو زوج بايط نتاع القهوة، هادو يكفوني انا. انا ما نشربش القهوة غير الزوج اللي يشرب القهوة، هذه يعني تكفيني، ما شريتش بزاف. وكنت شريت خميره الخبز، يعني استخدمتها ما قدرتش اني نصورها، المهم كانت عندي. وشريت هادو نتاع الطو، يعني نتاع الزيت ونتاع الطماطم. وشريت هذه طماطم لباط، شريت 4 هذو يكفوني. شريت غير صغار، ما حبيتش نشري الكبيرة خاطر يعني ما عنديش العائلة، ما نحبش نفتح باطه كبيرة، يعني نفتح بلباطه صغيرة. وهذا هو. شريت هذو 4 يعني 2 كيلو. هذا الماء الزهر، قرعه زيت زيتون، وقرعه نتاع الخل. انا راح تكفيني يعني واحدة تكفيني. شريت هذا اسطل نتاع الزيتون، وشريت هذا الزيتون الكحل كما راكم تشوفوا. هذه يعني يكفوني هكذا باش ما نقعدش نزيد بعد، هذا راح يكفيني الشهر رمضان كامل. شريت هذو 2 كيلو تاع الرز، ارز بسمتي. شريت الفواحه الملوخيه، شريت غير وحده. الجلبانه ثاني شريت غير وحده، كانت عندي من قبل وحده. وشريت تانيك البوراك ديول، شريت هادو زوج. شريت معاهم خبز التورتيلا هادو هكذا. شريت البطاطا تاع الهريسه، وشريت هذا ال confiture نتاع المشماش. وشريت هذه الفرينة نتاع 5 كيلو البنات، انا هذه تكفيني. وشريت البنات السمن، شريت هذه ثاني صغيرة فقط، شريت هذه ثاني الزبدة، هذو راح يكفوني. يعني ما عنديش العائلة بزاف، انا غير انا والزوج، ولدي مازالو صغير. شريت هذه ثاني البطاطا تاع الجومبو. وشريت هذه البوله تاع الكاشير العادي، وشريت الكاشير الحار، وشريت هادو الفرماج اللي يذوب البنات تاع البيتزا ولا تاع الكراتا ولا اي حاجة ديريها به normal. شريت تانيك المايونيز، شريت هادو زوج. شريت قرعه ياغورت، شريت زوج قراعين تاع اللبن. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة، ان شاء الله نصوموه، ان شاء الله ربي يتقبل منا ان شاء الله. شريت هذا ثاني الفرماج، وشريت هذا هكذا، وشريت هذا ثاني تاع الشرائح، وشريت الشيدار زوج نتاع الشيدار ثاني. وشريت هذه crème fraîche للطبخ. وشريت هذا الياغورت كما راكم تشوفوا. وشريت هذو ال lingettes، يعني نحتاجهم نمسح بهم كاش حاجة ولا، المهم ينفعوا. وشريت هذه العين بقرة البنات للطاجين الحلو، شريت هذه عين بقرة، شريت المشماش، وشريت الزبيب. يعني اسعار غالية، واش نقول لكم البنات، نار. هذه القضيان كامل جاني 2,600,000 ولا غير بزاف. ربي يكون في يعني عون، في ربي يكون عون، ربي يعيننا. وهذا هو. شريت الحمص كما راكم تشوفوا. شريت هذا ثاني للتحليات، كاطو تاع التحلية. شريت هذه البطاطا الشامية، شريت الشيكولا تاع منى نديرو بهم كاش تحلية كاش. شريت هذه ثاني تاع اوبتيلا، شيكولا تاع اوبتيلا ثاني. شريت هذو ثاني تاع ال flan، شريت 5 تاع الشيكولا و5 تاع الكراميل، وشريت ثاني تاع الفراوله، شريت زوج بيض كبار هذا مكان. البنات كامل ادخلوا القناة نتاعي، ديروا لي اشتراك فضلا وليس امرا، ما راكم خاسرين والو البنات الا درتوا لي اشتراك ودرتوا لي j'aime ات. كما راكم تشوفوا شريت ثاني خميره الحلويات. شريت هذا الجلجلان، شريت الكاكاو البني، شريت noix de coco البنات، شريت ثاني 3 sachets نتاع crème chantilly. Noix de coco، وهذا النشا البنات. وهذا السكر كان عندي انا من قبل كيلو، زدت لحقت هذا 2 كيلو، هذا راح يكفيني. وهذا مكان. سلام.